هذا اليوم الدراسي المشترك بين وزارة التربية ومؤسسة أمانة لسير اتفاقية الشراكة والتعاون التي أمضيناها وشاركنا في تسليم العديد من بنودها إيمانا منا بأهمية النهوض بالمدرسة العمومية والارتقاء بأدائها باعتبارها صمام الأمان أمام كل مظاهر التطرف والرجعية. كما يندرج هذا الالتزام من قبلنا ضمن افق اخر وهو مبدا الاعتراف بفضل المدرسه العموميه علينا جميعا وتسليم المسؤوليه المجتمعيه للمؤسسه الاقتصاديه التي نرى من واجباتها تجاه المجتمع الاعلام من شان المدرسه العموميه ومساعده المشرفين عليها على تجاوز النقائص مهما كانت طبيعتها. يقول هذه الدكتور سيد الوزير ولاد المدرسة العمومية ونشوفوا تدني مستوى المدرسة العمومية لصالح المدرسة الخصوصية. هذا بتاعنا لابد من فعل شيء لعكس هذا الموضوع. والأكيد أن توفر الإرادة الصادقة لتطوير المنظومة التربوية وسيادة المناهج التربوية الحديثة وما لدينا يعاني باستمرار الى طرح سؤالا جوهريا الا وهو هل من سبيل من سبل اخرى للنهوض بالمجتمع سوى الارتقاء بمدرستنا العموميه؟ الاجابه ستكون هنا طالما نحذر مستقبل الاجيال القادمه يظل رهين المدرسه وما يقدم داخلها من برامج يتم اعتماده من المناهج بعيدا عن كل اشكال التلقين التي ستكون بالنفي طالما أننا نحتى مستقبل الأجيال القادمة يظل رهين المدرسة وما يقدم داخلها من برامج وما يتم اعتماده من مناهج بعيدا عن كل أشكال التلقين الممل أو حشو الأدمغة المشية. من جهة أخرى نعتبر أن الحركية داخل وزارة التربية تدفع باستمرار إلى الأمام، وقد حضرنا هذا الأسبوع بمقر الولاية اجتماعا خصص للمؤسسات الصديقة للمدرسة التي من واجبها كذلك مقاومة الفشل المدرسي والانقطاع المنقطع عن الدراسة، ولا يكون ذلك إلا عبر رسم أسس شراكة مثمرة ودائمة في نفس الوقت، لأن العمل المناسباتي مخل إلى أبعد الحدود ولا يمكنه الدفع نحو الأفضل. كما أن وضع أسس شراكة يتطلب بدوره تحديد أوجه هذه الشراكة، ففي سياقنا الحالي المتصل بمقاومة الفشل المدرسي نرى أن ما شهدته المدرسة العمومية من إصلاحات وما تنتظره المجموعة الوطنية من نتائج لم يكن في مستوى المقتطعات، خصوصا إذا عينا ارتفاع نسبة المدارس الكمية على حساب مخرجات التعليم وذلك طيلة أكثر من عقدين. صحيح أن ذلك أدى إلى التقلص في الرسوم والتقلص انقطاع المدرسي، لكن في المقابل لاحظنا سيطرة المنحى الكمي على البرامج مما أدى إلى انحدار المكتسبات المعرفية، والأخطر من ذلك عدم تكامل الأهداف المرسومة والكون الشاسع بين المدرسة في مفهومها الشامل وسوق الشغل. الأكيد أن ما سيقدمه السادة الخبراء وما أنجزوه من بحوث ودراسات صلب الوزارة قائم على إحصائيات باعتبارها أرضية ملموسة لمعالجة ظاهرة الانقطاع المدرسي، لكن مشاكل الواقع اليومي وما تجابهه اليوم المؤسسة الاقتصادية من تحديات يفرض علينا جميعا غرس عقلية جديدة تقوم على العيش المشترك لفيف انسامبل الذي يتطلب تناغما خلاقا بين آفات المؤسسة ورقي المدرسة. وليس من باب المغالاة إذا أكدنا أن إيجاد الحلول لما يعرقل السير الطبيعي للمدرسة لا يتصل بجانب محدد، بل يطال التجهيزات وأساليب التسيير الإداري وجوهر الحياة المدرسية التي قد لا تتلائم مع طموحات الأجيال. ومن أدرانا أن تدني الحياة المدرسية قد يكون مدخلا كذلك للعزوف عن الدراسة. الثابت أن كسب رهان الجودة والتعليم النوعي لا يتلائم بالمرة مع تدني مستوى الخريجين، ولا يتناسب مع نسبة 10% التي يشكلها حاليا المنقطعون عن الدراسة بين الابتدائي والثانوي، دون النسيان ما تتكبده الدولة من خسائر جمة نتيجة هذا الانقطاع بصرف النظر عن مسبباته، حيث تتجاوز الكلفة ملايين الدنانير بنسبة مئوية معتبرة من ميزانية الوزارة. ومن واجبنا التنصيص كذلك على تعدد أسباب الانقطاع المدرسي التي قد تكون إرادية، وفي هذا الإطار نثمن وجود الوزارة في حملتها من أجل استعادة المدرسة لأبنائها،
وفي الإطار ذاته فإن المحيط والعوامل الاقتصادية الهشة والقيم الوافدة وارتفاع نسبة الانحراف وشيوع نزعة المجهود الأدنى وتراجع الدور التقليدي للمدرسة والانخراط المبكر في العمل من قبل المنقطعين خصوصا في المناطق التي لم يكن نسق التنمية الداخلية عادلا مع الجهات الأخرى، كلها عوامل دفعت إلى تفاقم ظاهرة العزوف عن الدراسة في مناطق دون أخرى، وهي مناطق أحبابنا وكرهنا، شكل كذلك بالنسبة لعديد المدرسين مناطق ظرفية لا استقرار يشوبها على صعيد الرأسمال البشري المكلف بتربية الناشئة. خيارنا الوحيد في ظل هذه المعطيات المتشابكة لن يكون سوى خيار الانخراط الواعي في النهوض بمدرستنا وتوفير كل أسباب النجاح لأبنائنا والانتقال من وضعية الاتكال على الدولة إلى تنمية أسباب الشراكة معها. وبالنسبة لمدرستنا العمومية فإن طبيعة علاقتها بمحيطها وما يمكن أن يشوبه من فطور أو حيوية هو الكفيل بتحديد دورها المجتمعي الذي لا ينحصر في تلقين المعارف لوحدها، بل يدفع إلى نحت حياة مدرسية سليمة يتناغم من خلالها التعليم النوعي بالنشاط الثقافي والرياضي الهادف. هذا ما سعينا إليه صلب المؤسسات الاقتصادية التي نشرف عليها، حيث تسود عقلية الإنتاج والاعتزاز بالانتماء للمؤسسة، وقد وفرنا الأنشطة الثقافية والرياضية وسندنا ماديا وأدبيا الرياضات الفردية وأبطال تونس. نطمح جميعا أن تنتقل المدرسة العمومية فعليا الإيمان بحارة إلى مرحلة التهيئة للحياة الاجتماعية في مختلف تمظهراتها. وفقكم الله في إشغالكم وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلينا اليوم ننتجيو للخبراء الموجودين اليوم معنا هنا في القطاع المدرسي، الخروج بنتائج، خروج بفيدروت لمكافحة هذه الظاهرة. ثانيا منتظرين ومتوقعين من الأساتذة ومن الخبراء الموجودين اليوم نصائح كيفاش نطوروا دور اللي يقوم به المؤسسة الاقتصادية في تعاملها مع المدرسة العمومية، سواء على مستوى الدعم المادي، المعنوي، اللوجستيكي، في تقاربها في محتاجات المؤسسة الاقتصادية مع الخريجين. فرح برشا قلت لي اللي اليوم فما رغبة في إرجاع الباك هذايا. نتمنى أن المؤسسة الاقتصادية تشارك في تحديد المناهج في تحديد المواد زي ما نقرا، في تحديد الميتي كونسيبل. خاطر اليوم فما إشكالية كبيرة في التوفيق بين متطلبات الشركات الاقتصادية والدبلوميين. بالكل نسمع 600,000 دبلومي بطال تعمل دوموند امبلوا بور ان بوست، نكتب لكم شيء هذايا احنا نعاني منه كل يوم. تحتاج 20 مهندس بالاختصاص الفلاني او جيستيونير في الميتي الفلاني على 100 سي في، كل واحد يقابل السي في اللي قاعدين يخرجوا، والخبر حتى اللي مش واخدين شهاده تشوف اش عمل قرأت 3 ولا 4 سنين تاع السودان تطلع منه حد شيء، بينما انت عندك المقابل احتياجات 20 دكتور. حتى في المصانع، حتى في المصانع اليوم نعرفوا المصانع ولات كلها تخدم بالتيماتيك، تخدم بالدوموتيك، تخدم كلها الكترونيك. حتى الالات الجديده اللي جايه الكل نادر جدا ان تلقى انسان متخرج سنه ثالثه سنه رابعه ثاني ينجم يخدم لك ان تابلو الكتريك ولا يكون تابلو كوموند نوميريك، وتعملوا فورماسيون الاولى والثانيه والثالثه في الاخير يجي نفسه. هذايا دل على مستوى التعليم الاخدام. انا انسان متخرج السنه رابعه ثانوي ما حبش تخرج السنه رابعه ثانوي، معناها نجحوه وصلوا السنه رابعه ثانوي وخرج من غالب بتاعته. امبوسيبل باش نقطعونا ان الناس اللي نشوفوا فيهم ونعملوهم في الديتاس قرأت 3 4 سنين ثاني، من مستحيل مستوى رئاسي متدني. بالتالي هذه جريمه احنا قاعدين نعملوا فيها نقوموا بها بحق
اولادنا وحق الاجيال اللي نطلعوا فيها، ونكتبوا عليهم الناس هذوما نعطيهم في دي دبلوم ونخرجوا فيهم ونقولوا برا الخدمه. مش صحيح. الدبلوم اللي عندهم اليوم ما هواش في مستوى متطلبات سوق الشغل. بالتالي يبقى ميو من السنه الثالثه ورابعه ثانوي مجهول لأقسام مهنية، نعلموا خدمة، نعلموا صنعة، خير من اللي يخرج حتى كان خرج على 16 على الأقل عنده مهنة في دي. وراهم نأكد لكم اليوم 60-70% من احتياجات المؤسسات الاقتصادية في تونس في المجالات هذه. لأنه لي زانجينيور لي كادر سوبريور عندنا فري وخيرات. اللي ناقص هي الكاتيجوري موين مش توفر الاستثمار. بعض الدول يخاف يجيب من برا، تلقى عندك 600 طاقات من جهه و800 طاقات من جهه، ومن جهه اخرى احتياجات اليوميه، المصانع الجديده حتى الشركات حتى في التوزيع حتى في كل شيء. اليوم في الاسابيع نشوف المشاكل اللي يعانيوها الشركات في الاسابيع، سواء في الالكترونيك في الالكتروميناجي في الكل، مش تلقى كفاءات مش تخدم الاسابيع ولا مش تخدم حتى دي شين دو مونتاج سوفيستيكي ما فماش. وهذا تعب، وهذا علاش قلت تشوفوا قلت سيد الوزير البيجي كامل ماشي 97% منه الجرايات. اساسا 300 على الاقل اعطيني ناس اللي يجوا نخدمهم، 300 على الاقل يفيدوا سوق الشغل. 300 نتاع البيجي يتفرج به سنويا في اخر المطاف 80 و 85 الف دبلومي، على الاقل 60 الف منهم يصلحوا التشغيل الفوري. قلت لكم اللي فما على الاقل 250 300 الف موطن شغل يجب يتخرجوا في سنتين ثلاثه اذا كان وفرنا المطلوب. اليوم خرجوا في دي دبلومي، يعني هو دبلومي وماخذ باك بلس 4. انت عندك خدمه في المقابل اللي ممكن تحتاج باك بلس 4 تقول نضحي نخدم باك بلس 4. كي تحكي مع الصيدلي تقول كيفاش انا دبلومي وباك بلس 4 باش تعطيني السالاري. هذو الاشكاليات اللي نتيحوا فيهم فيما بعد. فذاك علاش الخدمه تصير من الاساس من عندكم في وزاره التربيه، سواء التركيز على مستوى التعليم، فحوى التعليم والاتجاهات الكبرى لاحتياجات الاقتصاد. مش الكل نجم يكونوا دي سوبر دبلومي، مش الكل نجم يكونوا بشرط يكونوا دي باك بلس 6 باك بلس 4. هذا اللي حابين نقول بالنسبه من وجهه نظرنا احنا كرجال اقتصاد او رجال الاعمال. راهو الاشكاليه صايره غادي، وللاسف اليوم الحل الوحيد ربما لتخريج تونس من الازمه هذه هي لا فورماسيون سيبلي. انه المنحه الامل هذه اللي تعطى الا الكونسيجونات سوبيس دي فورماسيون تاع عام ونص وعامين، يمشي يتكون عنده الحق في المنحه، قاعد في قهوه ما يعمل في حاجه حتى محاوله نحن المنحه اللي نحكي فيها هذه. المنحه ترتبط بالفورماسيون، كاينش 600 الف شغل 10 و 15 سنه قدام ونحكيو عليهم، لانه كل عام 60 لهم 80 و 85 الف جون دبلومي ما نجمش نوصلوا للازمه هذه. وراو حتى 5 و 6% من نسبه النمو اللي كانت حققناها في 2017 و 2018 من هون لغادي يبقاش يكون عندهم مضطر. يعني 9000 5 و 6% من نسبه النمو جعلها تكفي اللي مش يتخرجوا جدد واللي موجود تو باش نعملوا. لابد من حلول ولابد من التفكير في الجيل اللي خارج. ولا علاش الخدمه في الاساس في القاعده على مستوى وزاره التربيه مهمه جدا، مش 10 سنين و 15 سنه قدام ما يلوموش علينا الجيل اللي جاي بعد حتى انتم زادوا غلطوا من تو. نوقفوه من الجيل هذايا، نوقفوه انه نرجعوه يقرا، شوف شنو اسباب العزوف عن التعليم. على الاقل كي يخرج على 15 سنه مينيموم بالتاكيد عنده صنع في ايديه ونجم يتطور. وراه نقول لكم في العالم مجمع كان نشوف نسبه الناس اللي ناجحه حتى دي ملياردير مش كلهم دبلومي، نسبه كبيره هم دبلومي. عنده الباس بذكاء بجهده. هذا ايش معناه؟ معناه لابد من تشجيع زاد حب المغامره وحب الاكتشاف والجرأة عند الشباب بتاعنا.
التونسي مثقف والتونسي يحب يجازف، لازم نعطيه امكانيات. هذا مش شرط انك تعطيه دبلوم تاع باك بلس 4 باك بلس 6 مش نجم يكون لك انجينير ولا صاحب مشاريع. المشاريع تخلق على جميع المستويات. وبالتالي شكرا سيد الوزير مرة أخرى على إشرافكم على هذا الملتقى، والكلمة للسادة والخبراء توا يقدموا لنا ما تم. وقت توقيع اتفاق الشراكة اللي بيننا بدينا بمدرسة وسام الأهيل لإعادة بنية تحتية لمدرسة وسام اللي تعرفوها اللي بعض المسار. كان برنامج على مدة سنة تم إجراء تحقيق خلال 6 شهور. البنية التحتية بالكامل للمدرسة هذه تم إعادتها، وكانت إعادة تقسيم الأقسام، المكاتب الصحية، أحداث تيران دو فوت في المدرسة هذيك. تو ما زلنا مواصلين مع وزارة التربية مش نمشيو إلى مدارس أخرى ومعاهد أخرى حسب الأولويات اللي تحددها وزارة التربية مش احنا. هذايا المشروع هذايا أو اللي صار اليوم، الندوة هذه كانت متأتية من ما تم تعليقه وما تم استنتاجه في الدورات اللي عملناها وفي الزيارات الميدانية اللي عملناها للعديد من المدارس، وأنه نسبة الانقطاع المدرسي ولات كبيرة ومحرجة ياسر، خاصة في المناطق ما نقولش المناطق المهمشة، لكن المناطق اللي تشكو من عدم توفير التنمية فيها. النسبة هذه في بعض الأماكن توصل حتى 30%، النسبة الوطنية 10%. في بعض الأماكن المهمشة توصل حتى 30%. وبالتالي حتى معناها الإمكانيات المادية والإصلاحات اللي مش تعملها في المدارس هذه ممكن ما تجيبش نتيجة إذا كان مشكلة الانقطاع المدرسي ما نلقاولهاش حل. حبينا نعرفوا مع وزارة التربية خلال الندوة هذه والدراسات اللي تمت شو من الأسباب، حتى على الأقل مجهود المؤسسات الاقتصادية والمجتمع المدني نوجهها في الاتجاه الصحيح. الاستثمارات اللي مش تصير شو اللي ممكن يصير ماديا وعلى عين المكان لتحديد نسبة الانقطاع هذه، خاطر تصرف وتحسن في البيئة المدرسية، لكن إذا كان المشكلة الأساسية اللي قاعدة تتسبب في الانقطاع المدرسي ما نعالجناهاش ما عملنا حتى شيء. مدارس باش تقعد فارغة، تحط ولا ما تحطش إمكانيات، النتيجة ما هياش. فقلنا هات نعملوا جرد لكل المشاكل اللي قاعدة تخلق وتتسبب في نسبة الانقطاع المدرسي، نحلوها مع بالتشاور وبالتنسيق مع وزارة التربية المجتمع المدني، وإذا كان يلزم نستدعيو الشركات الاقتصادية الكبرى اللي تعمل في المناطق هذيك وفي المستوى الوطني باش تساهم معنا لمكافحة الظاهرة والآفة هذه. لما لا، هك تشوفوا اليوم موضوع الإرهاب، كيفاش ولادنا 16 و17 و18 سنة يمشيوا يلقيوا رباحهم للتهلكة بدون دراية وبدون وعي شو النتائج اللي قاعدة تخمل. هذلكم النتيجة ايش؟ نتيجة التهميش، نتيجة عدم تأطير الشباب هذايا. هذوما شباب أكثرهم فرقوا المدرسة جوناج في 13 و 14 سنة. بالتالي لابد من علاج الموضوع هذا ومعالجته من الأساس من القواعد. اليوم يلزم أولا تقييس من نسبة الانقطاع المدرسي حتى يتم تأطير أولادنا وشبابنا في ظروف بيئية وثقافية ورياضية لتقليص من فقدانهم للأمل في الحقيقة هي وشعورهم كما ذكر السيد وزير التربية قال إمكانيات الوزارة محدودة. فما الجانب البيداغوجي اللي تقوم به المدرسة بطبيعتها والوزارة، لكن فما جانب اقتصادي لتوفير أكثر إمكانيات وتوفير المجالات البيئية اللي تحسن من بيئة التلميذ في مدرسة المحيط، سواء على مستوى أحداث مراكز ثقافية ولا الإمكانيات الرياضية. فما برشا مدارس تفتقد إلى أبسط الأشياء، يجي يقرأ ويروح. اليوم من جملة الأشياء اللي اكتشفناها هو أنه عدم توفير فضاءات رياضية وفضاءات ثقافية قاعدة تساهم بقسط كبير في نسبة انقطاع المدرسة. مهمتنا كمؤسسات اقتصادية توفير
ما يمكن توفيره في المجال هذا من سواء أحداث فضاءات ثقافية أو فضاءات رياضية لجلب التلامذة وخليهم يتشبثوا أكثر بالمحيط المدرسي نتاعهم. الإمكانيات هذه لازم تتوفر. اليوم وزارة التربية غير قادرة أن توفر على المستوى الوطني كل الإمكانيات هذه في ظرف وجيز، وبالتالي اللجوء إلى الشركات الاقتصادية لتوفير الإمكانيات هذه لحد من الظاهرة هذه بالتأكيد مش يقلص ويساعد وزارة التربية على مكافحة الظاهرة في أسرع الظروف. وهل تم التنسيق بين المؤسسات الاقتصادية ومش ميزانية استقرار؟ شوف، معظم الشركات الاقتصادية واعية خاصة على مستوى الجهات أنه هذه ظاهرة لابد من مكافحتها. التنسيق على مستوى الوزارة، العديد من الشركات الاقتصادية قاعدة تساهم وقاعدة تتعاقد مع الوزارة مباشرة. اليوم المطلوب من الوزارة هي التنسيق مع الشركات الاقتصادية الكل، لأنه ما تنجمش تحرج الشركات، ما تنجمش تكون بالإحراج إنما بالطواعية. ربما مع الوزارة خلق نوع من هيئة للتنسيق أكثر فأكثر ولجلب أكثر رؤوس الأموال وأكثر الشركات الاقتصادية للتعاون مع وزارة التربية ممكن، لكن كهيكل اليوم موجود بين الشركات الاقتصادية الكل مش موجود. التعاون مباشرة مع الوزارة، والوزارة هي اللي قاعدة تنسق مع الشركات الأخرى.